تسريبات جديدة وخطيرة تعيد فتح ملف جيفري إبستين من زاوية لم تطرح من قبل، زاوية تتجاوز الجرائم المعروفة وتدخل إلى عالم أكثر غموضاً، حيث تتقاطع السياسة والمال والسلطة، وتظهر أسماء وشخصيات ونصوص وصور قيل إنها كانت مخفية لسنوات. فهل كان إبستين مجرد رجل نفوذ منحرف أم حلقة مركزية في شبكة أوسع مما تخيلناها؟ خلال الأيام الماضية تداول باحثون ومهتمون بالملف وثائق وصور قيل إنها عثر عليها ضمن أرشيف إبستين، من بينها صورة وصفت بأنها غير مألوفة تظهر نساء بلا أذرع في مشهد دفع البعض للحديث عن تجارب غامضة أو سيناريوهات استنساخ، وهي ادعاءات لم تؤكد رسمياً، لكنها أثارت موجة تساؤلات واسعة، خصوصاً مع وجود أدلة سابقة على غرف مراقبة وكاميرات خفية وأقراص مدمجة تحتوي على تسجيلات مصورة. الوثائق تشير إلى أن إبستين أمر بتركيب أنظمة مراقبة شاملة داخل جميع ممتلكاته بمساعدة جهات وصفت في المراسلات بأنها مفيدة، وتحدثت تقارير عن كاميرات موجهة مباشرة نحو الأسرة وعن تسجيلات منهجية، ما يعزز فرضية الابتزاز والتوثيق القسري لكل من دخل تلك الأماكن. وفي سياق متصل أعادت التسريبات اسم الملياردير الأمريكي ليسلي ويكسنر إلى الواجهة بعد أن تم رفع الحجب عن اسمه بضغط من النائب الأمريكي توماس ماسي. الوثائق تصفه كممول رئيسي لإبستين وتذكره كمتآمر مشارك مع جيلين ماكسويل. ويكسنر مؤسس شركة إلبراندز المالكة لفيكتوريا سيكريت منح إبستين توكيلاً عاماً لإدارة شؤونه المالية، وأهداه واحداً من أكبر المساكن الخاصة في منهاتن. ولسنوات أشار مدعون إلى أن فيكتوريا سيكريت استخدمت كواجهة لتجنيد فتيات بحجة عروض الأزياء، بينما ظل ويكسنر بعيداً عن المساءلة في وقت تحملت فيه ماكسويل العبء الأكبر وحدها. الناجية فيرجينيا غوفري صرحت في شهادات سابقة بأن ويكسنر شارك في الاعتداء عليها أكثر من مرة، وهي شهادة لا تزال مثار جدل قانوني وإعلامي، لكنها أدرجت ضمن الوثائق المتداولة. ننتقل الآن إلى واحدة من أكثر النقاط إثارة للريبة. تقارير نقلاً عن صحف بريطانية من بينها ديلي ميل تحدثت عن استخدام جثة وهمية ليلة وفاة إبستين لخداع وسائل الإعلام المتواجدة خارج السجن، بينما تم إخراج جثة أخرى بهدوء داخل شاحنة دون أن يلاحظ أحد، وهي رواية عززت نظريات تقول إن إبستين لم يمت، خاصة مع الكشف لاحقاً عن إزالة قرص صلب لنظام المراقبة في السجن ومسح تسجيلات تلك الليلة. وفي ملفات أخرى تظهر صورة التقطت على متن طائرة خاصة عام 2012 تضم سيدتين، الأولى سيدة أعمال إماراتية تدعى عزيزة الأحمدي قيل إنها أرسلت قطعة من كسوة الكعبة لإبستين، والثانية دبلوماسية إماراتية تدعى هند العويس، وصفت في المراسلات بأنها كانت تنسق علاقات وتوريد فتيات. هذه الأسماء ذكرت عشرات ومئات المرات في رسائل بريدية متبادلة تتضمن مواعيد وهدايا وتنقلات بين عواصم مختلفة. وخلال الأيام الماضية أكد النائب الأمريكي توماس ماسي أن مرسل رسالة بريدية شهيرة وردت في ملفات إبستين تتحدث عن فيديوهات تعذيب هو سلطان أحمد بن سليم رئيس شركة موانئ دبي العالمية. الرسالة تعود إلى عام 2009 وفيها يعبر إبستين عن إعجابه بمحتوى الفيديو. الربط بحسب ماسي يستند إلى وثائق غير منقحة من وزارة العدل دون نشر الفيديو نفسه حتى الآن، وسط ضغوط متزايدة للكشف الكامل. وتزامن ذلك مع تطورات لافتة في الإمارات، حيث صدر قرار رسمي بإعادة تشكيل مجلس أمناء الهيئة الوطنية لحقوق الإنسان، وأسفر عن إقالة هند العويس من منصبها، عاقبته مباشرة بحذف حسابها على منصة إكس في خطوة فسرها مراقبون على أنها محاولة لتفادي التصعيد. وتتوسع الدائرة أكثر مع وثائق تزعم وجود مراسلات تشير إلى لقاءات جمعت إبستين بشخصيات سياسية رفيعة في المنطقة، وحديث عن دور له في التأثير على تعيينات ونفوذ داخل دوائر صنع القرار، وهي ادعاءات وصفت بأنها خطيرة ولم يصدر بشأنها تأكيد قضائي مستقل حتى الآن. في سياق آخر تظهر رسائل إلكترونية استخدمت كلمات مشفرة، من بينها كلمة جوز الهند، قيل إنها كانت رمزاً للإشارة إلى فتيات قاصرات، وهو ما وصفه محققون سابقون بأنه أسلوب متعمد للتمويه داخل المراسلات.
كما أعادت التسريبات التذكير بطلب أبستين كميات كبيرة من حمض الكبريتيك قدرت بمئات الجالونات، وسط تكهنات بأنه استخدم في التخلص من أدلة، وهي فرضيات لم تحسم رسمياً، لكنها زادت من غموض الملف. وتضمنت الملفات أيضاً مقاطع مصورة داخل ممتلكات أبستين، يظهر في أحدها نبر داخل القصر، ما أثار تساؤلات حول سبب الاحتفاظ بمثل هذه المقاطع، وما الذي كان يخفى خارج إطار الصورة. أما غيلين ماكسويل فقد واصلت عائلات الضحايا ومنهم عائلة فيرجينيا جوفري المطالبة بأقصى العقوبات بحقها، معتبرين أنها لم تكن مجرد وسيطة بل عنصراً فاعلاً في منظومة متكاملة لاستغلال القاصرات. وتوفيت جوفري لاحقاً بعد معاناة طويلة، تاركة خلفها سؤالاً مفتوحاً حول عدد الضحايا الذين لم يحصلوا على العدالة حتى الآن. وفي ختام هذا الملف يبقى السؤال الأكبر حاضراً: كيف نجت مؤسسات كبرى من الانهيار رغم ارتباطها بأسماء وردت في الوثائق؟ ولماذا تأخر كشف هذه التفاصيل لسنوات؟ وهل ما نراه اليوم هو كل الحقيقة أم مجرد جزء صغير منها؟ ملف جيفري أبستين كما يبدو لم يغلق بعد، وما تحمله الأيام القادمة قد يكون أخطر مما كشف حتى الآن. مقزز جداً ومرعب إلى درجة يعجز العقل البشري عن استيعابه. تفاصيل إن ثبت جزء بسيط منها فقط، فنحن لا نتحدث عن مجرم عادي ولا عن فضيحة أخلاقية عابرة، بل عن شبكة مظلمة، جزيرة مغلقة، طقوس غريبة وشخصيات نافذة وصور ووثائق كلما خرجت للعلن زادت الأسئلة بدل أن تقدم إجابات. ما الذي كان يحدث فعلاً داخل جزيرة جيفري إبستين؟ ولماذا تبدو كل خيوط هذه القصة وكأنها تقود إلى ما هو أعمق وأخطر مما نراه على السطح؟ قبل أن نغوص في هذه التفاصيل الصادمة، لا تنسى دعم الفيديو بالإعجاب والاشتراك في القناة ومتابعة الفيديو حتى نهايته، لأن ما ستراه وتسمعه الآن يكشف حجم الرعب والقرف الذي ظل مخفياً عن العالم لسنوات طويلة. مع تسريب دفعات جديدة من الصور ضمن ملفات وزارة العدل الأمريكية، بدأت تتكشف مشاهد غير مألوفة من داخل منازل وجزر جيفري إبستين، مشاهد لا يمكن تفسيرها على أنها مجرد ذوق فني غريب أو تصميم داخلي غير تقليدي. من بين هذه الصور ظهرت لوحة مثيرة للجدل بشكل صادم تظهر الرئيس الأمريكي الأسبق بيل كلينتون مرتدياً فستاناً نسائياً داخل ما يفترض أنه أحد منازل إبستين. وجود هذه اللوحة داخل ممتلكاته فتح باباً واسعاً للتساؤلات حول طبيعة العلاقة بين إبستين وشخصيات سياسية نافذة، وحول الرسائل الرمزية أو النفسية التي كانت هذه الأعمال الفنية تحملها داخل هذا العالم المغلق.